عسلامتكم يا جماعه، انا فرحانة اللي موجودة اليوم رغم انه الواقع على الحقيقة مش مفرح جمله. انا عمري 31 سنه، normalement نكون في احسن période حياتي، معناتها normalement باش نحكي في برشا حاجات، اما surtout باش نحكي خاطرني متقلقه فاده، معناتها نحس انه مش عادي واحد يكون في ربيع شباب وما هو في خريف الحياة وفي خريف العالم، وبالحق معناها مشكله. ما نعرفش، نحس انه انا نقري، je suis prof، نقري في ال fac، معناتها les étudiants تاعي الكل، بخلاف اللي هما الكل يحبوا يخرجوا، bon هو كل واحد حر، اللي يحب يخرج يخرج معناتها، وزاد يقولوا لي انت مادام فاش قاعدة في تونس؟ معناتها زوز اسئله، non seulement هما يحبوا يخرجوا وانا نحس روحي نكذب عليهم كي باش نقول لهم زيدوا حاربوا، خاطر نعرفش حتى الوقتاش نجموا يحاربوا، وما نعرفش est-ce que عندهم جيش نجموا يحاربوا بيه، خاطر يتعبوا ساعات، كنا نتعبوا معناتها، فهمت؟ حتى كان انت لازمك تقري ولازم تكون exemple ولازمك هكا تكون انسان محليك في الحياة وتحاول، c'est pas évident. بالرغم انه معناها مانيش انسانه عمري خممت في الخروج، معناتها بالحق عمري ما جاي نهار ما نعرفش، كنت بالنسبة ليا ليه ونحب نقعد هوني ونحب نكمل. توا ça m'arrive de penser، نقول معناتها شنو نجم نزيد هالبلاد هذيك مش نقعد؟ بالحق سؤال sincèrement نسال فيه، والبلاد هذيا شنو تزيدني؟ خاطر زاد انا بالنسبة ليا نمن بال réciprocité في كل شيء، معناها اذا كان انا البلاد هذيا، اللي كان احنا الكلنا البلاد هذيا معناتها نحبوا نقوموا بها ونحبوا نكونوا موجودين فيها ونحبوا نكونوا مواطنين صالحين ونحبوا نكونوا ناس معناتها فاعلين، فانا زاد حقي انه يصير ما يعبر عنه ب retour sur investissement. معناتها نعرفش بالمنطق شوية كلمات هكا نعرفهم مع شوية مخ اللي خدمت عليه واللي هو تو بالوقت تعبني، معناتها نحس انه معناتها بالحق عيشه تعب sur tous les plans. برسمي معناتها كي نخمم فيها كامل بروحي نقول ليش يا ربي، ليش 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 هكا، علاش بالحق، علاش ما كناش في حاجة خير؟ معناها برشا عباد يقول لك on mérite pas mieux que ça. ليه؟ مش صحيح معناتها. علاش مش صحيح؟ علاش؟ نجموا نحلموا بحاجات ما خير ونجموا نحققوا حاجات ما خير، ونجم كل واحد من domaine و نجموا نقصوا شوية فساد، شوية سرقه، شوية رشوه، شوية هزين قفه، باش ما نقولوش كلام زايد، خاطر نحاولوا باش ما نقولوش كلام زايد. معناتها في بلاد تلزك كل يوم باش تقول كلام زايد، ما تلزك تقول كان كلام زايد en fait. donc ما نعرفش، نحس انه حتى باش تخرج هكا تعطي امل في الناس وكل شيء، نحس ولات limite تضحك الحكايه، معناتها تحس انك تعمل في effort كبير باش تقول العباد حاربوا، باش تقول العباد زيدوا اقعدوا، زيدوا اخدموا، على خاطر انا نمن انه معناتها معروفه، معناتها البلدان اللي نهضت هي بلدان نهضت بالخدمة نتاعها، معناها البلدان اللي قدمت معناتها بعد الحرب العالمية الثانيه، ناخذوا l'exemple نتاع المانيا ولا خذوا البلدان اللي تحب، معناها نهضت بالخدمه، بالتعب، ثاني الركبه، بحطان القارص في العينين. بالحق معناتها انا نمن على الاخر بقيمة الخدمة وقيمه العمل. بلاد ما تنجمش تخدم فيها، معناتها بلاد احنا نمنوا انه نحبوا نخدموا فيها ما تنجمش. معناها شنو تحب نحكي لك؟ تحب نحكي لك على salaire les profs par exemple مثلا؟ تحب نحكيو عليه؟ Prof يقري يندب يسلت على ايام، وفي الاخر معناتها تلقاها في وضعية où il se donne à fond، sachant que انا je suis privilégiée، نخدم في ال privé، معناتها نخدم في ال privé، donc فما des situations ما نتحطش فيهم معناتها ربما، ولا عندي هكا نوع من المناعه. mais سامحني، انا ديما نقول نمن، نعرف شكون قالها قبيليك، ما تنجمش معناتها انت وحدك tu aspires à un avenir meilleur وقت اللي انت العالم اللي عايش فيه عالم خايب، معناها عرفت، mauvaise graine. حتى وكان معناتها نجم تكون معناها انت انسان animé برشا هكا حب للوطن وحب للحياة ومش حب للدوله، يعني ما نحبش الدوله، نحب الوطن الحقيقه. اما تنجم انت تكون انسان ياسر ممن وعندك برشا قيم، اما اذا كان معناتها كيما كعبه طماطم فاسدة في ما نعرفش انا في شريط كيلو طماطم فيها كعبه فاسده، ما باش يفسدوا الكعبات الكل. معناها باش تكون انت احسن انسان في البشريه، اما انت واحد تنجم تعمل شيء. معناتها انا توا علاش هكا ساعات ça m'arrive des moments نقول بالرسمي زين فاش تعمل؟ معناتها تاع علاش انا ما نخرجش لبرا نكمل؟ ما نعرفش، عندي des opportunités، نتصور تجيني d'autres occasions. مش نقول لكم جاتني، خاطر انا ما سعيتش حتى لتوا، ويمكن زاده غلطه انا ما سعيتش، خاطر زاده لازم ديما un plan A، plan B، plan C في حياتك. معناتها تونس بالحق معناتها ماهيش بالرسمي، تونس مش تاع كل يوم، معناها نحب نقولها الكلمة ولو انه خايبه، مش تاع كل يوم، متعبة كل يوم. تصور انت انسان معناها من الصباح، معناها انا عندي معناتها histoire مع تاكسيات، مع les moyens de transport، مع العيشه، مع الضحكه. تشوفوا عباد تضحك في تونس، تشوف بالرسمي علاش هكا؟ معناتها علاش هكا؟ بالحق كنا نجموا نكونوا ما خير، يعني كنا عندنا potentiel، معناتها ne serait-ce que الناس اللي قاعدين هوني ناس بمخاخهم، ناس كل واحد يحب يبدل في ال domaine نتاعو، ناس اللي هذا معناتها بالحق ناس مريضه على ال situation اللي في تونس. انا حاسه انه تنجم تتبدل. انا ما عنديش امل في روحي كزين وحدي، خاطر وحدي ما عندي ما نعمل معناتها، اما نحس انه مثلا انا نجم je communique مع les étudiants نتاعي، نحاول نقنعهم، نفدلكوا، نحكيو. معناتها انا بالحق وقت اللي سالوني قالوا لي مدام فاش تعمل هنا؟ انا ديما نقول لهم non، je veux rester. ليه؟ en fait ليه؟ على خاطر نمن انه نحب نقعد في بيئة تناسبني، بيئة تعبر عليا كشخص. نحب نكون مواطنه، نحب نكون مواطنه مرتاحه. علاش stressée في حياتي انا نتاع كل يوم؟ بالرسمي علاش stress من 7 نتاع الصباح حتى المرواح؟ معناتها من الصباح للتي علاش؟ OK، نعرفوا اللي احنا باش نرتاحوا بعد 40 و50 سنه، ما شكون ضامني انا باش نرتاح بعد 40 50 سنه؟ بالرسمي معناها بالحق معناتها stress كلمة كل يوم، عليه؟ معناتها انا انسانه فرفوشه في الحياه، محليني، علاش نولي هكا؟ بالرسمي نستحقوا حاجة ما خير، بالحق نستحقوا. معناتها الواحد ولا يلوج باش يعمل danse، باش يعمل sport، باش يتنفس. ماهوش مشاكل كبيره. معناتها انت كي تشوف روحك معناتها après tout، surtout نحكي على الناس اللي ما عندهمش des engagements réels هكا، genre فمش عائلة وصغار، معناتها normalement دي احسن période في حياتي. معناتها انا كشخص normalement نستعمل les réseaux، نفدلك، نخرج، ما نعرفش، نتفرهد، نعمل حاجات في حياتي. نلقى روحي مثلا حاله story نحكي على الماء والضوء. تو بالله هذا وضع؟ بالرسمي هذا وضع؟ معناتها واحد حال story يحكي على الماء والضوء، بالحق معناها تحسوه وضع عادي؟ معناتها بالرسمي والله انا كزينب ما تضريتش من الماء والضوء، مع انا كزينب ما تضريتش، اما مانيش لازم نستنى حتى انا نتضر باش يتكلموا في موضوع. معناتها بالحق معناتها حسيت انه بلاد ناقصها كان كلمة حرب. معناها ما هي réellement ماهيش داخله في حرب. معناتها sur le plan réel فماش حرب، معناها فماش ناس يتعاركوا، فماش كيما صار في رواندا معناتها une guerre civile، فما شيء. معناتها هذا هكا واحنا مش داخلين في حرب. بالرسمي كان داخلين في حرب شنو يصير؟ معناتها ما فماش ضو، ما فماش bon OK، ما يجاوبك حد كي تحكي، ما يكلمك حد. وينكم برسمي؟ وينكم انتوما العباد اللي تحكموا؟ ولا bon الشخص اللي يحكم فينا وين؟ ويجي احكي معنا، كلمنا، ما ايش كلمنا، قول ما نعرفش، احكي يا اخي، احسبنا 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 عباد، احكي معنا. خاطر زادة في الاخر احنا peut-être قاعدين هكا نحاولوا نبسطوا شويه، ما رانا اشخاص مواطنين، عندنا حقوق وعندنا حريات وعندنا واجبات زاده، واللي انا واحدة من الناس نحس روحي قايمة بهم. نتصور الناس الكل هنا معناتها الناس الكل تدفع في الضرائب نتاعها، الناس الكل تخدم، الناس الكل عاطيه. بالحق معناتها انا ناقصه الدولة كان نعملها virement كل شهر، معناها انا نعملها virement كاو c'est bon نبعثوا لها. بالرسمي la situation elle est catastrophique. وحتى كان قعدت نخمم شنو les axes اللي باش نحكي فيهم، بالرسمي شنو l'axe اللي ما تحكيش فيه؟ اعطيني domaine اليوم لاباس عليه في تونس. فما حتى domaine. معناها اعطيني domaine، ثقافة ما نحكيوش، معناها sport معناتها وكان يحكي شنو مشاكلنا partout، معناتها partout. قديش باش تعمل des initiatives؟ وقديش انا كمواطنه اي نجي باش نتلموا اليوم باش ننظفوا البحر؟ اي ننظفوا البحر، اما سامحني، باش نقعد انا نقد وننظم وانت تعمل بي؟ OK معاكم قدوا هذا، اي اما الدولة شنو مهمتها؟ معناها انا بالرسمي انا نجم نعمل عمل عليا، انا مواطن باهي، اما مش كان انا في الحياه، حتى انا نحب شكون يتلاقى بيا زاد. معناتها بالرسمي نعرف كلامي يضحك، بالرسمي نحب حتى شكون يتلاقى بيا. معناتها تي ما pas كي ما يحكيوش معايا في دار ما تكلمونيش. معناها بالرسمي انا استنست عشت في عائلة نحكيو، معناتها نتكلموا، معناتها نتكلم شبيك، معناتها نتغش نحكي. عايش في دولة ما يحكي معك حد، يعجبك شي تاخذ نحكي معنا. بالرسمي معناها انا معك نحكي معاكي، بالرسمي احكي معنا، كلمونا، مش عادي. والله ما اللي فات نعمل في story قلت هكا بالله واحد في story قلت بالله اقعد احكي معنا، مش عادي بالحق. معناتها واحد خرجوا من شعوره، واحد تكون رايد لاباس عليه، حكيوا معنا، كلمونا. قلنا انا مدرك مشاكل، فما حاجات غلطنا، ما تقولش غلطنا يا اخي، فما مشاكل، فما حاجات، سيسونا، وسعوا بالكم معنا، تو نوسعوا بالنا احنا اكثر من اللي فما. معناها بالحق معناتها نحس انه لميت كيف ما هكا مهم على الاخر، خاطر ساعة واحد يحس روحه وحده، خاطر ساعات نستخدم tellement تمرض، tellement تخمم، tellement tu sombres فيها. بالحق ساعات يجيني des tripes، شنو دخلني انا؟ ما انا شنو دخلني كطفله؟ معناتها خليني نعيش حياتي، نخدم على روحي، نروح، نلتزم باللي عندي، نقرا كتبتي، عايشه. اما زيد ما تنجمش تكون déconnecté من الوضع، ما ديك المشكله. معناتها انت حتى le luxe d'être déconnecté ما تنجموش، خاطر تبدا تخمم في برشا حاجات، خاطر تخمم في روحك، تخمم في الناس المحيطين بيك. خاطر هي réellement حتى العباد اللي يقول لك انا ال politique m'intéresse pas، ما تنجمش تكون la politique ne t'intéresse pas. معناتها هو اصلا كلمة politique كي ترجع لل étymologie grecque، politique معناتها c'est la cité، c'est les affaires de tout le monde، معناتها tout الناس الكل impliqués. معناتها OK، انا ما نعملش سياسة réellement، ولو اني انا certain moment كنت للاسف معناتها غبية وصوتت معناتها لقيس سعيد، معناتها و je le dis، معناتها الله غالب، سبحان الله، الواحد يغلط غلط في حياته، معناتها يستعرف زاده، c'est bien. خاطر certain moment j'avais pas trop le choix الحقيقه، معناتها سامحني، معناتها بين مقرونة تحبني نختار، معناتها شنو الخيارات اللي عطيهم لي انت في حياتي كشخص؟ معناتها donc انا نحس انه معناتها في هذا الكل، في خضم اللي صاير الكل، voilà، نحس انه معناتها لازم شويه معناتها الدولة تغزر لنا، ما يسالش تحكي معنا، تكلم، ما يسالش احكي معنا كذوات، خاطر معناتها الكلنا قاريين تعبين. حتى اللي مش قاري راهو زاده ينجم يكون عنده برشا حاجات يحكيهم لك، حتى هو ما قراش كتاب، حتى هو ما عنده حتى معلومه، وراهي ماهيش مربوطة بانك كمواطن تحب تحس روحك عندك قدرك. انا واحدة من الناس حس روحي في بلاد ما عنديش فيها قدر. الحقيقة معناتها وما يساعدنيش. ما نحبش، معناتها نحب نكون مع ناس تمن بالوطن هذا، نحب نكون مع ناس تحب تبدل، نحب نكون مع ناس زاده تمن انه ال changement لازم، خاطر اني نخرج زاده سهل، اما علاش انا نخرج وقت انا بلادي نجم نحسن فيها، نجم نزيد فيها حاجه، نجم نعطيها من وقتي؟ déjà عطيتها من عمري، انا نعمل الاخر معناتها. حسيلو هذاك هو. Merci, merci. شنشت شوي. نحن في حرب.